المصري القديم زي ما قلنا قبل كده إنه كان مقسم السنة بتاعته ل3 فصول، وكل فصل 4 شهور، وكل شهر 30 يوم، كده يبقى مجموع أيام السنة كلها 360 يوم. لكن رغم كده لاحظ المصري القديم إن السنة بتكون 365 يوم مش 360 بس، لأنه لاحظ إن الفرق بين ظهور نجم سبدد نجم الشعر اليمنية واللي كان بيظهر مرة واحدة في السنة واللي كان بيحدد بيه بداية الفيضان وبالتالي بداية السنة عنده، لاحظ ان الفرق بين ظهور النجم ده كل عام وعودة ظهوره مرة اخرى العام اللي بعده هو 365 يوم. لذلك أضاف بعد كل نهاية سنة 5 أيام، يعني بعد 360 يوم أضاف 5 أيام، واللي هم معروفين عندنا دلوقتي باسم أيام النسيء، وسماهم حريو رمبت، حرفيا بمعنى اللي فوق السنة، أي ال5 أيام اللي على السنة، أي اللي بيجوا في آخر السنة، أو سماها 5 حريو رمبت بمعنى ال5 اللي فوق السنة. وخلى وقتهم بعد آخر يوم من الشهر الرابع لفصل الشمو اللي هو آخر فصول السنة عند المصري القديم، وقبل أول يوم من الشهر الأول لفصل آخد اللي هو فصل الفيضان أول فصول السنة عند المصري القديم. وعبارة أو كلمة 5 حريو رمبت بالخط الهيروغليفي بتكتب بالشكل الظاهر قدامنا على الشاشة. هنقرأ من الشمال لليمين. أول كلمة هي كلمة رمبت بمعنى سنة، هنلاحظ أنه قدمها في الشكل ده قبل كلمة حريو بمعنى اللي فوق. أول علامة في كلمة رمبت بمعنى سنة هي سعفة نخيل مجردة من الأوراق وهي علامة صوتية بتنطق رنب. تاني علامة هي رغيف الخبز حرف التاء، وبعدين 5 شرط بيعبروا عن رقم 5. ثم كلمة حريو بمعنى اللي فوق أو اللي على، أول علامة منها هي علامة وجه إنسان وهي علامة صوتية ثنائية بتنطق حر، ثم علامة فرخ السمان حرف الواو. إذن 5 حريو رمبت بمعنى ال5 اللي على السنة اللي هم 5 أيام النسيء. وال5 أيام دول خلاهم المصري القديم أيام أعياد واحتفال، احتفل في كل يوم منهم بميلاد إله. أول يوم كان لميلاد الإله أوزير فسمى اليوم باسم ميسوت أوزير بمعنى ميلاد أوزير. تاني يوم كان لميلاد الإله حور المعروف باسم حورس فسمى اليوم ميسوت حر أو ميسوت حرو. تالت يوم كان لميلاد الإله ست فسماه ميسوت ستغ ميلاد الإله ستغ اللي هو 6. رابع يوم كان لميلاد الإلهة إيزت المعروفة باسم إيزيس فسمى اليوم ميسوت إيست اللي هو ميلاد الإلهة إيست أو إيزت أو آست. وخامس يوم كان لميلاد الإلهة نبت حوت المعروفة باسم نفتيس فسمى اليوم ميسوت نبت حوت ميلاد الإلهة نبت حوت. وفي نصوص التاريخ بقى يا هيسجل أيام النسيء ال5 بأسامي ميلاد الآلهة دول اللي قلناها، فيقول مثلا على تاني يوم من أيام النسيء ميسوت حر، يا هيسجلها بالأرقام زي المثال اللي قدامنا على الشاشة. هنقرأ من الشمال لليمين. أول عبارة هي عبارة 5 حريو رمبت اللي أخدنا حروفها من شوية بمعنى 5 أيام النسيء، ثم علامة قرص الشمس وهي هنا بتشير لكلمة سو بمعنى يوم، وبعدين وراها 5 شرط بيعبروا عن رقم 5. إذن الجملة هي 5 حريو رمبت سو 5، ال5 اللي فوق السنة يوم 5، يعني يقصد يقول لي إن اليوم الخامس من ال5 اللي فوق السنة، يعني بمفهومنا دلوقتي اليوم الخامس من أيام النسيء، واللي زي ما قلنا كان بيوافق ومعروف بميلاد الإلهة نفتيس ميلاد الإلهة نبت حوت بالمصرية القديمة ميسوت نبت حوت. كانت معكم سالي أحمد، حافظوا على أثركم تحموا تاريخكم، بتمنى لكم هيرو نافر.